السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول لاناليز فينونسيير. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا واحد لانتروداكسيون بالنسبه للبيلون فينونسيير. دونك كنعرفوا على شنو هو البيلون فينونسيير واشنو الفرق ما بين البيلون فينونسيير والبيلون فونكسيونيل، وكذلك كيفاش كنديروا لي غوتريتمون بالنسبه للبيلون فينونسيير. دونك ركز معايا ويلا نبداو على بركة الله. دونك اولا نبداو بلابروش بالنسبه للبيلون فينونسيير. اولا نشوفوا شنو هي لوبجيكتيف تاع البيلون فينونسيير. Donc, l'objectif du bilan financier est de faire apparaître le patrimoine réel de l'entreprise et d'évaluer deux risques. Donc, le bilan financier كيعاوننا باش نشوفوا ولا ناخذوا بعين الاعتبار الباتريمون الحقيقي تاع l'entreprise، وكذلك ناخذوا بعين الاعتبار واحد جوج لي ريسك اللي هما اول ريسك هو لي ريسك دانسولفابيليتي. ça veut dire كنخافوا الا ما تكونش عندنا لا سولفابيليتي، وكذلك لو ريسك دو لا ليكيديتي ولا إليكيديتي. ça veut dire بحال هنا بالنسبه للبيلون فينونسيير تكون متخصص شويه، ماشي بحال البيلون فونكسيونيل فقط كندرسوا جوج لي ريسك اللي هما لو ريسك دو لا سولفابيليتي ولا ريسك دو لي ليكيديتي. دونك الا قارنا البيلون فينونسيير مع البيلون فونكسيونيل، راح قلنا من قبل بالنسبه للبيلون فونكسيونيل كيعاوننا pour apprécier la structure fonctionnelle de l'entreprise. يعاوننا فقط باش نعرفوا la structure fonctionnelle من خلال أنه كيعاوننا pour déterminer l'équilibre financier en comparant les différentes masses du bilan classées par fonction. Donc في البيلون فونكسيونيل كنا كنخدموا داكشي par fonction، قل من عام ولا أكثر من عام. أما بعد ذلك كذلك بالنسبة للبيلون فونكسيونيل كيعاوننا pour évaluer les besoins financières et les ressources dont dispose l'entreprise en observant le degré de couverture des emplois par les ressources. Donc le bilan fonctionnel كانت كتكون عندنا واحد الصفة تعطينا واحد الرؤية عامة على لا سيتياسيون تاع l'entreprise. كذلك كنا كنعرفوا فقط شنو هما لي ريسورس وشنو هما لي زومبلوا، منين كيجيونا الفلوس وفقط فين كيمشيو. اما بالنسبه للبيلون فينونسيير فهو تيكون متخصص شويه وكيعاوننا باش ندرسوا هاد جوج لي ريسك. اوكي، دونك دابا عرفنا الفرق ما بين البيلون فينونسيير والبيلون فونكسيونيل. دونك لو رول دو بيلون فينونسيير اولا كيعاوننا دو بريزونتي لا باتريمون ريال دو لونتربريز. ça veut dire les postes du bilan financier sont évalués si possible à leur valeur finale. دونك هنا بالنسبه للبيلون فينونسيير كنخدموا بار لا فالور نت ماشي لا فالور بروت كما كنا كنخدموا بالنسبه للبيلون فونكسيونيل. دونك هنا ابتداء من دابا غنولي نخدموا بار لي فالور نت. زيادة على هذا le bilan financier كيعاوننا pour déterminer l'équilibre financier en comparant les différentes masses du bilan classées selon le degré de liquidité et l'exigibilité. دونك هنا ما كاينش اختلاف. كذلك بالنسبة للبيلون فونكسيونيل كنا كنخدموا انطلاقا من لا ليكيديتي و ليكزيجيبيليتي. ثالثا البيلون فينونسيير كيعاوننا pour d'évaluer la liquidité. ça veut dire c'est-à-dire la capacité de l'entreprise à faire face à les dettes à moins d'un an à l'aide de son actif circulant à moins d'un an. Donc هنا البيلون فينونسيير كيكون متخصص شويه كيعاوننا باش نيفاليو لا ليكيديتي. واش قلنا لا ليكيديتي في الفيديو الاولاني؟ بالله هي واش لونتربريز قادره انها تخلص لي ديت اللي قل من عام. باغ اكزومبل واحد ديت فورنيسور اللي خاص تخلصو من هنا 6 شهور، باغ اكزومبل الموضوع تاع لونتربريز، وكذلك لي سالير واش قادر انها تخلص السالير بالنسبه لي سالاري ديالها. دونك هذا الشيء كامل هو لا ليكيديتي، وهذا هو التخصص تاع البيلون فينونسيير. زيادة على هذا قلنا البيلون فينونسيير كيعاوننا pour estimer la solvabilité. واش قلنا solvabilité autrement dit ce que l'actif est assuré suffisant pour couvrir les dettes tous les dettes ولا les dettes à long terme. دونك كذلك البيلون فينونسيير كيعاوننا باش نعرفوا واش لونتربريز سولفابل، يعني واش قادره تخلص لي ديت اللي عليها بالنسبه واحد لا لونغ تيرم، بحال واش دات واحد الكريدي المده ديالو 5 سنين واش قادره انها تخلص هذاك الكريدي هذا. وبالتالي باغ كونكلوزيون في الاخير نقدروا نقولوا بلي بيلون فينونسيير كيعاوننا بور بيرميتر لا ديسيزيون، يعني فاش كنبغيو ناخذوا شي اختيار ولا شي معلومه اللي تكون مهمه فاننا كنلجؤوا للبيلون فينونسيير. دونك هذا هو الاختلاف ما بين البيلون فينونسيير والبيلون فونكسيونيل. دابا نمشيو للبيلون فينونسيير كيفاش كيكون. البيلون فينونسيير تيكون على هاد الجدول هذا. بالنسبه للاكتيف كيتكون من لاكتيف ايموبيليزي اللي هما اي حاجه ليكيد يعني اكثر من عام. كذلك بالنسبه
l'actif circulant كيتقسم على جوج الخانات. كاين لا فالور ديكسبلواتاسيون اي لا فالور رياليزابل. حنا غنشوفوا هادشي باغ ديتاي. واخيرا هذا لا فالور ديسپونيبل هي لاكتيف لا تريزوري اكتيف. اوكي. وبالنسبه للباسيف قلنا الفينانسمون بيرمانون كيتقسم على جوج لي كا كما شفنا بالنسبه في البيلون فونكسيونيل اللي هما لي كابيتال بروبر ولي ديت ا موين لونغ تيرم. ولكن هنا اش قلنا بالنسبه لاكتيف باسيف باردون بالنسبه للباسيف سيركولون كيولي سميتو لي ديت ا كور تيرم، حيت قلنا من قبل هنا هادو لي ديت ا موين اي لونغ تيرم وهادو كيولي هما لي ديت ا لونغ تيرم. واخيرا لا تريزوري باسيف. دونك حنا غنشرحوا هادشي باغ ديتاي. اولا نبداو بالاكتيف دو بيلون فينانسيير اللي هما الحاجه اكثر من العام. اولا نبداو من الاكتيف ايموبيليزي اللي هو عارفينه ما كاين فيه حتى اختلاف، اللي كيجمع لي زومبيليزاسيون اون نون فالور لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل وكذلك لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. يجمع كذلك لي زيموبيليزاسيون فينانسيير بحال لي بخي لي تيتر دو بارتيسيباسيون. واخيرا لي زاكتيف دو لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف اللي هما اقل من عام. دونك هذا هو لاكتيف ايموبيليزي ما كيكون فيه حتى شي اختلاف. دابا نمشيو للجديد عندنا اللي هما لي فالور ديكسبلواتاسيون اللي هو بكل بساطه هو لو ستوك. اي ستوك دو مارشانديز ستوك دو ماتيير فورنيتور ستوك دو برودوي اون كور ستوك دو برودوي فيني. دونك لا فالور ديكسبلواتاسيون هو لو ستوك. وكذلك عندك الحق انك ما تكتبش لا فالور ديكسبلواتاسيون وتكتب فقط ستوك وراها صحيحه. دونك لا فالور ديكسبلواتاسيون راه هو لو ستوك تاع اي حاجه. اوكي. نمشيو دابا لا فالور رياليزابل بكل بساطه اللي هما لي كريونس دو لاكتيف سيركولون plus les titres et les valeurs de placement. Donc, la valeur du réalisable qui جمع الكريونس plus les TVP. فيما تشوف les créances plus les TVP كنجمعوهم بجوج وكنحطوهم في la valeur réalisable. كذلك عندك الحق باش ما تكتبش valeur réalisable وتكتب créances plus les TVP وكنجمعوا لي مونطون ديالهم. اوكي. دونك نمشيو الاخير اللي هو لا فالور ديسپونيبل اللي هي لا تريزوري اكتيف اللي كتجمع لي شيك اي لي فالور ا انكاسي la banque et la caisse en général. Donc هنا la trésorerie active راه ما عندنا فيها حتى شي مشكل. دونك هادو هو الاكتيف تاع البيلون فينانسيير. نمشيو نشوفوا الباسيف ديالو. عندنا لي كابيتال بروبر كنا شفناهم من قبل اللي كيجمعوا لي كابيتال سوسيال لي بريم ديميسيون لي زيكار لي ريزيرف ليغال كذلك لي كابيتال بروبر اسيميلي. دونك هذا كامل الكابيتال بروبر ما عندنا فيه حتى شي مشكل. نمشيو دابا لي ديت موين لونغ تيرم. هادو هو السميه اللي ولات عندها جديده بالنسبه للبيلون فينانسيير اللي كتجمع لي ديت دو فينانسمون بحال لي زومبرانت و لي زوتر ديت دو فينانسمون. كذلك كتجمع لي بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج. واخيرا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف. دونك هادو هما لي بوست اللي كيكونوا في لي ديت ان موين اي لونغ تيرم. قبل الاخير عندنا لي ديت ا كور تيرم اللي هو بكل بساطه هو الباسيف كيلون يجمع لي ديت دو باسيف اللي قل من عام بحال لو ديت فورنيسور لو ديت ديتا. واخيرا اوتر بروفيزيون بور ريسك اي شارج و لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف اليمون سيركيلون قل من عام. دونك هنا لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف يقدر يكونوا اكثر من عام ولا قل من عام. دونك هذا هو لي ديت ا كور تيرم اللي ما بقاتش سميتو الباسيف سيركيلون ولا سميتو لي ديت ا كور تيرم. واخيرا لا تريزوري باسيف اللي كاملين عارفينها اللي هما كيتجمع لي كريدي ديسكونت لي كريدي دو تريزوري اي لا بانك سولد كريديت. دونك هذا هما لي زيلمون اللي كيكونوا بالنسبه للباسيف تاع البيلون فينانسيير. ونكملوا نشوفوا شنو هما لي غوتريتمون الاكثر استعمالا بالنسبه لاناليز فينانسيير. اولا غنبداو بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي وديما كنخدموا باغ لا فالور نيت ماشي لا فالور بروت. اولا نشوفوا شنو هما اشنو اللي كنقصوا à retrancher de l'actif immobilisé. ديما كنقصوا les frais préliminaires, les primes de remboursement des obligations ou les charges à répartir sur plusieurs exercices. Donc هادو كاملين اللي كيكونوا des immobilisations en non valeur ديما كيتنقصوهم. وكذلك كيتسموا بلي زاكتيف فيكتيف. فيما تشوف شي حاجه en non valeur ولا فيكتيف فبالتالي كيتنقصوا ديما. كذلك كيتنقصوا les immobilisations financières à moins d'un an. علاش كنقصوه من لاكتيف ايموبيليزي؟ حيت لاكتيف ايموبيليزي يكون فقط لي زيموبيليزاسيون اللي هما اكثر من عام. دونك هذه ماشي بلاصتهم. داكشي علاش غادي نقصوا لي زيموبيليزاسيون فينانسيير ا موان دان.
كذلك كنقصوا لي موان فالي دي زيموبيليزاسيون. دونك كاينين دي زيموبيليزاسيون في لاكتيف اللي هما موان فالو كتنقص القيمه ديالهم، دونك اوتوماتيكمون غادي نقصوهم من لاكتيف ايموبيليزي. ونشوفوا شنو كيتزاد في لاكتيف ايموبيليزي. كيتزادوا لي بلو فالي، دونك كما قلنا هنا موان فالي كتنقص، فبالتالي لي بلو فالي غادي تزاد القيمه ديال شي اكتيف من لي زاكتيف ايموبيليزي، فبالتالي كنزيدوا القيمه ديالهم شحال تزادوا في لاكتيف ايموبيليزي. كذلك كنزيدوا ستوك اوتي ولا ستوك دو سيكوريتي. دونك هاد ستوك هذا ديما كنخبيوه اللي كيدي لنا اكثر من عام، فبالتالي اون فوا اكثر من عام فبالتالي غيتزاد في لاكتيف ايموبيليزي. واخيرا اكتيف سيركيلون ا بلو دان نون. دونك اي حاجه اللي فيها ا بلو دان نون كنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي، حيت هو ا لوريجين واحد البوست تاع اي حاجه اكثر من عام. نمشيو دابا نشوفو بالنسبه لاكتيف سيركيلون اللي كذلك كنهزو كنخدمو اون فالور نيت. اولا نشوفو ا روترونش كنقسم لاكتيف سيركيلون، كنقصو لو ستوك. علاش؟ حيت قلنا ستوك كيدي لنا اكثر من عام، فبالتالي غادي نقصوه من لاكتيف سيركيلون، حيت لاكتيف سيركيلون اللي هو اقل من عام، فبالتالي هادي ما بلاصتو غنقصوه من لاكتيف سيركيلون وغنزيدوه في لاكتيف ايموبيليزي. كذلك كنقصو لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف سور اليمون سيركيلون. دونك هنا دي زيليمون سيركيلون عندهم لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف. قلنا لي زيكار دو كونفرسيون اكتيف هو لو بير دو شونج، يعني واحد البيرت بالنسبه لينا فاش كنخسر انطلاقا في لي شونج تاع الدوفيز ما بين الدوفيز ديالنا والدوفيز لترونجير، فبالتالي هذه واحد لا بيرت دونك كنقصوها من لاكتيف سيركيلون بحيث الا كانت لي زيكار دو كونفرسيون سيركيلون. كذلك كنقصوا لي موان فاليو بالنسبه لي زيليمون سيركيلون. اي حاجه سيركيلون يعني قل من عام، دونك حنا كنديروا لاكتيف سيركيلون ودونك اوتوماتيكمون موان فاليو، فبالتالي غنقصوا لا فالور ديالهم من لاكتيف سيركيلون. كذلك كنقصوا لاكتيف سيركيلون ا بلي دان نون، هذا ا بلو دان نون حنا قلنا كنديرو في لاكتيف سيركيلون ا موان دان نون، فبالتالي هذه راه ماشي بلاصتو، دونك غادي نقصوه من لاكتيف سيركيلون. كذلك عندنا لي تي في بي لي تيتر اي لي فالور دو بلاسمون فاسيلمون سيسيبل. دونك هاد لي تي في بي فاسيلمون نقدروا بسهوله نبيعوهم، فبالتالي هادو غادي يدخلوا في لا تريزوري اكتيف، حيتاش كتزاد لا ليكيديتي، هادي لا ليكيديتي كبيره بزاف، فبالتالي غنقصوه من لاكتيف سيركيلون حيتاش بلاصتو هادي اقل من عام، وغادي نقصوه من لاكتيف سيركيلون وغنزيدوه في لا تريزوري اكتيف حيتاش ils sont plus liquide بزاف، بسهوله نقدروا نبيعو هاد لي تي في بي. وكذلك اشنو كنزيدو بالنسبه لاكتيف سيركيلون؟ كنزيدو لي زيموبيليزاسيون بحال لي بري دان نون، دونك ا موان دان نون، دونك هاد لي زيموبيليزاسيون فيهم واحد البري قل من عام، دونك حنا لاكتيف سيركيلون كندويو على اي حاجه اللي هي قل من عام، فبالتالي غادي نزيدوهم في البلاصه الخانه ديالهم اللي هي قل من عام. كنزيدو لي بلي فاليو بالنسبه لاكتيف سيركيلون اي لي تي في بي، اي حاجه داخله في لاكتيف سيركيلون وتزادت القيمه ديالها بلي فالي راه كنزيدوها في لاكتيف سيركيلون. واخيرا لا تريزوري اكتيف اللي كنزيدو فيها غالبا لي تي في بي لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. كيف ما قلنا هنا في هذا الكا هذا قلنا كنقصوهم من لاكتيف سيركيلون وكنزيدوهم هاد لي تي في بي فاسيلمون سيسيبل وكنزيدوهم في لا تريزوري اكتيف. اوكي دابا نمشيو نشوفو بوغ الباسيف. بداية بالنسبة لي كابيتال بروبر اجوتي اشنو كنزيدو في لي كابيتال بروبر؟ كنزيدو لا بلو فاليو تاع لاكتيف توتال. دونك قلنا باش يبقى عندنا ليكيليبر اي حاجه زدنا في لاكتيف كذلك خاصنا نزيدو في الباسيف، دونك اي حاجه بلو فالي اي حاجه تزاد القيمه ديالها سواء ايموبيليزي ولا سيركولون كذلك خاصنا نزيدوها حتى في الباس في لي كابيتال بروبر باش يبقى عندنا ليكيليبر. كذلك كنزيدو لي زيكار دو كونفرسيون باسيف élément durable et circulant. دونك هنا لي زيكار دو كونفرسيون باسيف قلنا هو لو كان دو شانج، هو هذاك الشيء اللي كنربح انطلاقا من واحد لي شانج تاع لو دوفيز، سواء القيمه غالبا القيمه تاع ديك الدوفيز اخرى كتهبط، دونك هنا كنربح واحد البينيفيس بالنسبه ليا، وقلنا اي بينيفيس كيتزاد في لي كابيتال بروبر. اوكي وكذلك كنزيدو لي بروفيزيون سون اوبجي نيت دامبو لاتونت. قلنا لي بروفيزيون ديما كيتزادو بالنسبه لي كابيتال بروبر. كيف ما كتشوفوا هنا ما عندناش لو كومول دامورتيسمون اي بروفيزيون كما كنا كنشوفوا بالنسبه للبيلون فونكسيونيل. علاش؟ حيت هنا كنخدموا بلي مونطون نيت. ونمشيو نشوفوا اشنو كيتنقص ا غوترونشي لي كابيتال بروبر. كيتنقصوا لي زاكتيف فيكتيف كيف ما قلنا من قبل،
كنقصوا المونطون من لاكتيف ايموبيليزي وكذلك من لي كابيتال بروبر باش يبقى عندنا ليكيليبر. كنقصوا لي ديفيدوند. شنو هما لي ديفيدوند؟ هما لي بارتي دو ريزولتا ديستريبيي. دونك الشركه فاش في اخر العام فاش كتربح شي حاجه كتفرقها على لي زاكسيونير تاعها، دونك هذيك التفريقه راها نقصات الكابيتال ديالها، فبالتالي كنقصوا هذوك لي ديفيدوند من لي كابيتال بروبر. كنقصوا كذلك لي موان فالو، اي حاجه موان فالو بالنسبه لاكتيف نقصات خاصنا كذلك نقصوها من لي كابيتال بروبر حيت واحد لا بيرت دو فالور نقصات القيمه ديالهم، دونك اوتوماتيكمون غادي تنقصوا من لي كابيتال بروبر. وكذلك كنقصوا لي زامبو سور سوبفونسيون دانفستيسمون اي لي بروفيزيون ريغلومونتي. اش قلنا لي زامبو كنخلصوهم، فبالتالي غادي نقصوهم من لي كابيتال بروبر حيت سو سون دي شارج بالنسبه لينا. نمشيو نشوفوا لي ديت ا لونغ اي موين تيرم. دونك لي ديت ا موين تيرم اشنو كنزيدو فيهم؟ اجوتي او ديت دو فينانسمون كنزيدو لي ديت دو باسيف سيركيلون ا بلو دان نون. دونك هنا لي ديت ا لونغ اي موين تيرم اي حاجه كنبيعو لها اكثر من عام ا بلو دان نون. دونك هنا هاد لي ديت ا بلو دان نون دونك غادي نزيدوهم في البلاصه ديالهم اللي هما لي ديت ا لونغ اي موين تيرم. كذلك كنزيدو لي زامبو لاتونت سوبفونسيون دانفستيسمون ا بلوس دان نون. دونك هنا اخيرا في الاخر هاي ا بلو دان نون، دونك اوتوماتيكمون غادي تزاد في لي ديت ا لونغ اي موين تيرم. واشنو كنقصوا لي ديت دو فينانسمون ا موان دان نون. دونك هادي ا موان دان نون فبالتالي ماشي بلاصتها هادي غادي نقصوها من هنا. كنقصوا لي بروفيزيون او ريسك سون اوبجي. اش قلنا لي بروفيزيون باش يبقى عندنا ليكيليبر كنقصوهم من الكابيتال بروبر وكذلك من لي ديت ا لونغ اي موين تيرم. كذلك كنقصوا لي بروفيزيون بور ريسك افيك اوبجي ا موان دان نون. دونك هنا هادي ا موان دان نون قل من العام، فبالتالي ماشي بلاصتها هادي غادي نقصوها من لاكتيف من لي ديت ا لونغ اي موين تيرم. واخيرا لي زيكار دو كونفرسيون باسيف. اش قلنا هو الغان دو شونج، ولكن هنا بالنسبه ليليمون دورابل. دونك هنا اش قلنا كنقصوا هذوك لي زيكار دو كونفرسيون باسيف من لي ديت ا لونغ اي موين تيرم وكنزيدوهم في لي كابيتال بروبر باش يبقى عندنا ليكيليبر. نمشيو نشوفو بالنسبه لي ديت ا كور تيرم اللي هو الباسيف سيركولون. اشنو كنزيدو في الباسيف سيركولون؟ كنزيدو لي ديفيدوند. اش قلنا لي ديفيدوند كنقصوهم من لي كابيتال بروبر وكنزيدوهم في لي ديت ا كور تيرم. كنقصوا لي زامبو لاتونت بروفيزيون بور ريسك سون اوبجي كيتزادوا هاد لي زامبو في لي ديت ا كور تيرم. علاش؟ حيتاش هاد لي زامبو كنخلصوهم تقريبا كل شهر، دونك هادو متخصصين بالنسبه لي ديت ا كور تيرم. كنزيدو لي ديت فينانسمون ا موان دان نون. دونك اي حاجه ا موان دان نون كنزيدوها في البلاصه تاعها اللي هو لاكتيف سيركيلون. دونك هنا كندوي ا موان دان نون نزيدوها في البلاصه ديالها. كنزيدو لي بروفيزيون بور ريسك افيك اوبجي ا موان دان نون نفس الطريقه. هادشي لي بروفيزيون قل من عام، فبالتالي غنزيدوها في لي ديت ا كور تيرم. كنزيدو لي زامبو لاتونت سوبفونسيون دانفستيسمون ا موان دان نون، كذلك نفس الشيء اي حاجه ا موان دان نون كنزيدوها في لي ديت ا كور تيرم اللي هو الباسيف سيركيلون. واخيرا نشوفوا اشنو كنقصوا من الباسيف سيركيلون. كنقصوا لي ديت دو باسيف سيركيلون ا بلو دان نون. دونك هاد لي ديت اكثر من عام، فبالتالي هادي ماشي بلاصتهم غادي نقصوهم من لاكتيف سيركيلون. وقعت لنا لي زيكار دو كونفرسيون باسيف اليمون سيركيلون. دونك هنا قلنا لي زيكار دو كونفرسيون باسيف هما الغان دو شونج، داكشي اللي كنربحو. دونك هنا اوتوماتيكمون كنزيدو في لي كابيتال بروبر. كيبقى باقي الاختلاف واش اليمون سيركيلون ولا اليمون دورابل. الا كان اليمون سيركيلون كنقصو من الباسيف سيركيلون اللي هو لي ديت ا كور تيرم، ولا كان اليمون دورابل كنقصو من لي ديت لونغ اي موين تيرم. دونك هذا كان كل ما يخص بالنسبه لي روتريتمون، وبالتالي البيلون فينونسيير كيتكتب على هذه الطريقه هذه. كيكون عندنا لاكتيف ايموبيليزي، لي فالور ديكسبلواتاسيون اللي هو لو ستوك، لا فالور رياليزابل هما لي كريونس بلس لي تي في بي، واخيرا لا تريزوري اكتيف. والباسيف تا هو كيتقسم لأربعة: لي كابيتال بروبر، لي ديت ا موين لونغ تيرم، لي ديت ا كور تيرم، اي لا تريزوري باسيف. دونك هنا ولات عندنا ليغاليتي، 4 الخانات بالنسبه للاكتيف وكذلك 4 الخانات بالنسبه للباسيف. كذلك باش نخدموا بالبيلون فينونسيير خاصنا لي توتال كونطابل اللي ضروري خاص يكون عندنا واحد البيلون كونطابل اللي نجبدوا منه لي مونطون. واخيرا كنديروا لي ريتريتمون نيسيسير هما هادو اللي شفنا من قبل. وتيبقى لنا في الاخير نحسبوا ليكيليبر، لي بارامتر دو ليكيليبر فينونسيير. كنحسبوا الفون دو رولمون فينونسيير. كيفاش كنحسبوه؟ هنا كيولي عندنا هو الكابيتال بروبر بلس لي ديت ا لونغ اي موين تيرم.
هادو بجوج ناقص لاكتيف immobilisé نت. كذلك راح نحسبوا لو بوزوان دو فون دو رولمون اللي هو في هاد الحالة هادي لو ستوك زائد الكريونس. دونك هادو كنجمعوهم بجوج، لو ستوك زائد الكريونس ا موان دان an ناقص لي ديت ا كور تيرم، ناقص لي ديت ا كور تيرم اللي هو الباسيف سيركيلون. واخيرا لا تريزوري نت اللي هو الفون دو رولمون ناقص البوزوان دو فون دو رولمون. دونك هنا ما كاين حتى شي اختلاف. دونك هذا كان كل ما يخص هاد لا فيديو هادي. نتمنى انني نكون وصلت لكم الفكرة. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.